طبعا اكله المصريين المفضله المكرونه والبانيه، واكله بالذات الاطفال اسهل حاجه عندهم. انا عايز مكرونه وبانيه، انا عن نفسي ممكن اعمل الاكله دي مرتين 3 في الاسبوع، مفيش اي مشكله. مكرونه كده في الحله الواحده كده وبانيه بالكورن فليكس، حاجه تحفه. اول حاجه انا معايا نص كيلو من البانيه متبلاه بالملح والفلفل والبيضه، تمام كده اهوت. انا معايا بقى شويه فيجيتار عادي، ده بيتباع عند العطار سايب، ومعايا شويه كورن فليكس زي ما انتم شايفين اللي هو الابيض. هطحنهم كويس في مطحنه الخلاط واقوم ضايفاهم على طول على الفيجيتار زي ما انتم شايفين. هقلبه كده في قلب بعضه، تمام. خلاص كده اهوت يا جماعه. اجيب البانيه بقى واقوم حطاه على طول في الكفر الخارجي اللي انا محضراه، ادوس عليه جامد جدا لان دي خطوه اساسيه عشان البانيه يشرب منك التتبيله من كل حته، تمام. زي ما انتم شايفين كده اهوت. انا هخلص الكميه كلها بنفس الطريقه. انا كده يا جماعه خلصت البانيه اهوت زي الفل. احط كده طاسه على النار فيها شويه زيت، ماشي. ده زيت البانيه اللي قبل كده، يعني انا لما بقلي البانيه مثلا بقوم مفضياه في برطمان طالما هو نضيف معايا، مصفياه ببرطمان واجي اضيفه تاني عند القليه، تمام. ما بشيلوش كده في الطاسه يمين وشمال كده بقى واسيبهم مع نفسهم. انا معايا نص كيلو من المكرونه ومعايا كيس صلصه وفصين من الثوم وقرن فلفل حامي وقرن فلفل رومي متقطع، تمام. هجيب الحله كده احط فيها شويه زيت محترمين. المكرونه يا جماعه بتحب الزيت الكتير، وانزل كده المكرونه على طول بتاعتي، اي نوع مكرونه عندك انت حباه. اقلب فيه كده يمين وشمال لغايه لما يبدا ان هو ياخد اللون الذهبي الفاتح. انا ما بحبش المكرونه لونها غامق طالما هحط عليها طماطم، تمام، لان الطماطم عامه بتديها لون زياده. اول ما تدخل كده اهوت في اللون اقوم حاطه عليها الفلفل المتقطع اللي هو الحامي الرومي والفص الثوم، واقلب فيهم كده كويس جدا لان انا عايزه الثوم تصفر، ماشي. لان لو حطيتي سبتيها نيه في قلبها كده هتنفخ لك بطنك في ثانيه الا ثانيه، ماشي. واحنا مش ناقصين طبعا يعني، فلازم كده احمرها كويس زي ما انتم شايفين كده. اول ما تدخل كده اهوت المكرونه تبقى لونها حلو كده زي ما انتم شايفين، هضيف لها على طول كيس الصلصه اللي معايا، تمام. هديها تقلبتين في الصلصه يا جماعه، وهزود الباقي ميه، تمام. حيائك بقى شويه ملح وشويه فلفل، وطبعا انا حاطه لها مكعب المرقه، ماشي. المرقه معايا في كل حاجه، ده اساسي. اول ما تبدا تغلي كده اهوت وتتشرب ههدي عليها النار خالص وهسيبها لغايه لما تستوي، تمام. القرن الفلفل الحامي انا ما قطعتوش، انا حطيته زي ما هو كده يديني ريحه لكن مش حرقيه، تمام كده اهوت. ما شاء الله اتشربت معايا وبقت زي الفل اهي. اسيبها كده ونحمر البانيه كده اهوت يا جماعه. اول ما يبدا ياخد اللون الذهبي هقوم مخرجاه. ايه رايكم في شكل البانيه؟ حلوه جدا. تعالوا نغرب بقى كده المكرونه ونشوفها كده. بسم الله ما شاء الله، هتنزل معاكي حبايه من حبايه، ولا هي لازقه في الحله، وطعمها بجد تحفه. وداعا للمكرونه المسلوقه دي، مكرونه الحله الواحده كده حاجه تحفه. وبألف هنا وشفا يا جماعه. الفيديو يكون خلص كده معايا. يا رب تكون الطريقه سهله وخفيفه وبسيطه عليكم كده، عشان تحطوا لي اللايك والاشتراك في القناه.